السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. في زنزانة السلاطين المظلمة كان الخادم العجوز شهير ينتظر حكم الإعدام وهو يرتعش من شدة الخوف. صرخ السلطان طغرل من فوق عرشه الذهبي معلنا غضبه الشديد، ليعلن للجميع غياب أثمن جوهرة في الخزانة الملكية. اقترب الوزير زركان ذو العيون الضيقة من أذن السلطان هامسا بخبث بأن الخادم العجوز هو الوحيد الذي دخل الغرفة السرية. وقبل ساعات من اتهامه كان شهير يقف وحيدا في كوخه الطيني الفقير، لا يملك من حطام الدنيا سوى سريره الخشبي الوحيد. فجأة سمع خارج الكوخ أنينا ضعيفا، ليجد قطة صغيرة سوداء مصابة تنزف بشدة وتتلوى من الألم على الأرض الترابية. لم يكن يملك درهما واحدا ليعالجها، فحمل سريره الخشبي الوحيد على كتفيه الضخمتين وتوجه به مباشرة إلى السوق الشعبي لبيعه. باع الخادم سريره الوحيد لتاجر قديم مقابل بضع عملات فضية، وكان هذا كل ما يملكه لينقذ تلك الروح البريئة. عاد إلى كوخه وضمد جرح القطة بعناية، ثم نام على الأرض الترابية الباردة بلا سرير، والقطة تغفو بسلام بجانبه. وفي منتصف تلك الليلة حطم حراس السلطان باب الكوخ بعنف، واقتادوا العجوز مقيدا بتهمة سرقة الجوهرة الملكية الكبرى. وقف شهير مكبلا بالسلاسل أمام السلطان عاجزا عن الدفاع عن نفسه، بينما كانت كل الأدلة المفبركة ضده بالكامل. ضرب السلطان طغرل بمطرقته الخشبية بقوة، وأصدر حكمه النهائي بقطع رأس الخادم العجوز شهير مع شروق شمس اليوم التالي. وعاد شهير إلى زنزانته المظلمة، فرفع يديه إلى السماء بدموع حارقة، يشكو لرب العالمين قلة حيلته وظلم البشر. وفي تلك الأثناء كانت القطة السوداء ذات القائمة المضمدة تسير بخطى سريعة وذكية فوق أسوار القصر الملكية العالية. تسللت القطة عبر النافذة لتجد الوزير زركان في غرفته السرية، وهو يخفي الجوهر الملكية المسروقة تحت سجادة مخملية ثقيلة. انتظرت القطة حتى خرج الوزير، ثم اندفعت بذكاء خارق وسحبت الجوهر البراقة بأنيابها من تحت السجادة. ومع خيوط الفجر الأولى كانت المفاجأة الصادمة تنتظر السلطان طغرل في قاعة العرش الكبرى وأمام حراسه. كانت القطة السوداء تجلس بكل ثبات أمام العرش، وتضع الجوهر المفقودة مباشرة تحت أقدام السلطان المذهول. نظر السلطان إلى الضمادة البيضاء على قدم القطة، فتذكر على الفور قصة الخادم الذي باع سريره ليعالج قطة مصابة. أمر السلطان فوراً بتفتيش جناح الوزير زركان لتنكشف المؤامرة ويتم القبض على الوزير الخائن وسط ذهول الجميع. أخرج الخادم العجوز شهير من الزنزانة المظلمة إلى نور الحرية ليعتذر له السلطان علانية أمام الرعية. ولم يكتف السلطان طغرل بالاعتذار، بل أمر بمنح شهير صندوقا مليئا بالذهب والمجوهرات تكريما لأمانته ورحمته. اشترى شهير بهذا الذهب قصرا كبيرا قريبا من القصر الملكي، لتتغير حياته من الفقر المدقع إلى الرخاء والنعيم. وفي غرفته الجديدة وضع شهير سريرا فخما مصنوعا من أجود أنواع الأخشاب، وجعل القطة شريكته في هذا المكان المريح. لم ينس شهير أصله الفقير، بل فتح أبواب قصره الجديد يوميا لإطعام الفقراء والمساكين وتوزيع الأموال عليهم مجانا. كما خصص ساحة كاملة في قصره لإطعام كل قطط المدينة الضالة، وملأ لها الأواني باللبن الطازج واللحوم يوميا. وصلت أخبار كرم شهير وحب الناس له إلى السلطان طغرل، فأعجب بحكمته وطيب أصله أكثر من ذي قبل. قرر السلطان أن يمنح شهير منصبا رفيعا لم يمنحه لأي خادم من قبل، ليكون مستشاره الخاص في شؤون الرعية والفقراء. دخل شهير قصر الحكم مرفوع الرأس ليتولى إدارة شؤون البلاد المالية،
وأصبح يلقب بالمستشار العادل. أحبه الصغير والكبير، وهتف الناس باسمه في الشوارع والميادين، بعد أن كان مجرد خادم بسيط لا يلتفت إليه أحد. وفي كل ليلة كان شاهير يجلس في حديقة قصره ويتأمل كيف فتح الله له أبواب الأرض فقط لأنه رحم قطة مسكينة. مرت الأيام، وأصبح المستشار شهير يلقب بصمام أمان المملكة، فكان يدير أمور الحكم بعدل وحكمة أبهرت الجميع. ولكن فجأة حل بالبلاد خطر جديد، حيث وصلت قافلة ضخمة من تجار الغرب يحملون أخباراً عن أزمة تجارية كبرى تهدد الأسواق. اجتمع السلطان طغرل بقادة جنده وتجاره، وكان القلق ينهش قلبه خوفاً من انهيار اقتصاد مملكته وجوع شعبه. وهنا تقدم المستشار العادل شهير بكل ثقة، ووضع أمام السلطان خطة اقتصادية ذكية لفتح طرق تجارية بديلة وسرية. أمر شهير فوراً ببدء تجهيز الأسطول البحري للمملكة وتحميل السفن بالبضائع والقمح لتأمين التجارة مع الجزر البعيدة. أشرف شهير بنفسه على خزائن الدولة، وأعاد تنظيم المصروفات ليضمن عدم تضرر أي عائلة فقيرة من هذه الأزمة المفاجئة. نجحت الخطة نجاحاً باهراً، وعادت الأسواق لتنبض بالحياة، وامتلأت الدكاكين بالبضائع بأسعار رخيصة تناسب الجميع. غمرت السعادة قلب السلطان طغرل، وأيقن أن وجود شهير بجانبه هو أعظم نعمة ورزق أرسله الله لمملكته. عاد شهير إلى قصره مساء، فنظرت إليه القطة الوفية وكأنها تشاركه فرحة النصر وحماية البلاد من الجوع. نامت المدينة في أمان وسلام بفضل حكمة الخادم الذي رحم يوما حيوانا ضعيفا فرفعه الله فوق الرؤوس مكرما. ولكن خيوط المؤامرات لا تنتهي في بلد السلاطين، حيث بدأت جماعة سرية من الحاقدين تخطط لإسقاط المستشار العادل شهير. نشر الأعداء الجواسيس في كل مكان لجمع أي معلومات أو فبركة تهمة جديدة تطيح بشاهير وتنهي نفوذه وقربه من العرش. وصلت رسالة مجهولة إلى السلطان طغرل تزعم كذباً أن المستشار شهير يجمع الأموال سراً ليبني جيشاً خاصاً به وينقلب على الحكم. لم يكن شهير يعلم ما يحاك ضده، وكان مشغولاً كعادته بالإشراف على مخازن الغلال لتوزيعها على المحتاجين قبل حلول الشتاء. استدعى السلطان مستشاريه ليلاً، وبدأ يستجوبهم بحدة عن صحة هذه الشائعات، فانقسمت الآراء بين مصدق ومكذب. وفي الصباح دعي شهير لحضور مجلس طارق، فدخل القاعة بكل ثبات وهدوء، واثقاً من براءته ونقاء سريرته. فتح المستشار العادل دفاتر الدولة المالية أمام الجميع، وأثبت بالأرقام والمستندات أن كل درهم ذهب لمكانه الصحيح لخدمة الشعب. وفوق نافذة القاعة كانت القطة السوداء ذات القائمة المضمدة تراقب المشهد بذكاء، وتنظر بحدة نحو أحد الوزراء الفاسدين المتورطين. تبددت شكوك السلطان طغرل تماماً، ورأى بوضوح زيف المؤامرة، فاعتذر لمستشاره مجدداً وزاد احترامه له أمام القادة. خرج شهير من القصر منتصراً، فاستقبله آلاف الفقراء بالفرح والزغاريد، ملتفين حوله لحمايتهم بأرواحهم من كيد الخائنين. انهار الوزير الفاسد المتورط في المؤامرة باكياً تحت وطأة التحقيق، واعترف بكل تفاصيل المخطط الدنيك الذي حيك ضد المستشار شهير. اشتعل السلطان طغرل غضباً بعد سماع الاعترافات، وأمر فوراً بنفي جميع الخونة ومصادرة أموالهم وتوزيعها على الفقراء. طرد الخونة مطأطئي الرؤوس خارج حدود المدينة في خزي عظيم، ليتخلص القصر الملكي من الفساد بفضل الله ثم براءة شهير. عاد الهدوء التام ليتوج حياة المستشار العادل شهير، فاستمر في إدارة شؤون البلاد المالية بضمير حي لا يغفل أبداً. وكانت القطة السوداء المخلصة لا تفارقه أبداً في مكتبه، وكأنها حارس شخصي أرسلته له الأقدار ليكون بجانبه دائماً.
ومرت الشهور والسنوات، وعاشت المملكة في عهد شاهير عصراً ذهبياً من الرخاء والنماء، وامتلأت خزائن الدولة بالخيرات. أقام الشعب الاحتفالات في كل مدينة وقرية، يباركون عهد السلطان طغرل ومستشاره الأمين الذي غير حال البلاد إلى الأفضل. نظر السلطان طغرل إلى مستشاره شاهير باعتزاز شديد، وقال له أمام الجميع: إنك لست مستشاراً فقط، بل أنت بركة هذه الأرض. زاد شاهير من أعمال الخير، فبنى ملاجئ للأيتام ومدارس للفقراء، مكرساً كل ثروته وجاهه لخدمة الضعفاء والمحتاجين. وعندما كان يخلو بنفسه في الليل، كان يبتسم شاكراً ربه، متذكراً تلك الليلة التي لم يكن يملك فيها سوى سريره الوحيد. وفي أحد الأيام قرر المستشار شاهير القيام برحلة تفقدية إلى الولايات البعيدة لتأمين حدود المملكة وضمان راحة سكانها. جهز شاهير قافلته الصغيرة وودع العاصمة بقلب مطمئن، تاركا شؤون المدينة في أيدي رجال مخلصين يثق في أمانتهم. بقيت القطة السوداء ذات القائمة المضمدة في القصر تراقب رحيل صاحبها من فوق الشرفة العالية، وكأنها تنتظر عودته بفارغ الصبر. سارت القافلة عبر الطرق الجبلية الوعرة، وكان شاهير يتأمل الطبيعة القاسية، متحملا مشقة السفر من أجل أداء أمانته. وصل شاهير إلى القرية الأولى على الحدود، فاستقبله أهلها بالترحاب، وبدأ يستمع إلى شكواهم ومطالبهم بكل تواضع وصبر. أمر المستشار العادل فوراً بتوزيع المساعدات المالية والأقوات على أهل القرية، وبناء بئر ماء جديدة لإنهاء معاناتهم مع الجفاف. وفي المساء رفض شاهير النوم في خيمة فاخرة، واختار المبيت في كوخ بسيط كأي مواطن فقير، متذكراً دائماً أصله الأول. كانت أخبار إنجازات شاهير في الولايات تصل إلى العاصمة أولاً بأول، فكان السلطان طغرل يشعر بالفخر والاطمئنان على رعيته. وبعد أسابيع من العمل الشاق وتأمين الحدود، قفل المستشار العادل راجعاً إلى العاصمة مع شروق شمس يوم جديد. وما إن وصل إلى باب قصره حتى وجد قطته المخلصة في استقباله، ليعود إلى بيته محملاً بحب الناس وبركة دعواتهم. استدعى السلطان طغرل مستشاره الأمين شاهير فور عودته، وأصدر مرسوماً ملكياً تاريخياً يعلن فيه شاهير نائباً أولاً للسلطان في إدارة شؤون المملكة بالكامل. وقف شاهير بجانب السلطان في شرفة القصر الكبرى، بينما تعالت صيحات وهتافات آلاف المواطنين فرحاً بهذا القرار العادل الذي يضمن أمانهم. وعلى الرغم من وصوله إلى قمة المجد والسلطة، لم تتغير نفس شاهير الأبية، بل ظل حريصاً على حصر أمواله وتخصيص الجزء الأكبر منها للفقراء. وكان كلما عاد إلى قصره يجد سلوته وراحته في إطعام تلك القطة السوداء المباركة التي غيرت عطفه عليها مجرى التاريخ بالكامل. وتخليداً لهذه الذكرى، أمر شاهير ببناء نافذة ماء كبرى في قلب العاصمة، ونحت عليها شكل قطة لتشرب منها الماشية والطيور والمارة بالمجان. أمر نائب السلطان شاهير بتدوين قصته بالكامل في الكتب الملكية الكبرى، لتتعلم الأجيال القادمة أن الرحمة بالضعفاء هي مفتاح الفرج الحقيقي. توطدت أواصر الصداقة والمحبة بين السلطان طغرل ونائبه شاهير، فاشتركا معا في إدارة البلاد بالعدل والمساواة، واختفت مظالم العباد. ساد السلام الشامل ربوع المملكة، ونام الناس في بيوتهم آمنين مطمئنين على أموالهم وأنفسهم في ظل حكم المستشار والنائب العادل. وفي ليلة هادئة جلس شاهير في غرفته يتذكر بداية الحكاية، وكيف أن بيع سريره الوحيد بدافع الرحمة كان سبب كل هذا الملك العظيم. وهكذا أغلق الله له باب الفقر، وفتح له باب رزق وجاه لم يفتحه لبشر من قبل، لتنتهي قصة الخادم الذي باع سريره ليعالج قطة مصابة. ودي يا جماعة كانت قصتنا النهاردة. أتمنى تكون القصة عجبتكم، وياريت تكتبوا لي في الكومنتات انتوا بتتابعوني من أي بلد عربي أو أجنبي، وياريت تعرفوني الساعة كام عندكم دلوقتي، وانتظروني إن شاء الله في القصة القادمة.